ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ متابعين الحلوين؟ كل سنة وانتم طيبين. ليا فترة كده ما نزلتلكوش فيديوهات، معلش عليك. لو كنت تعبانة بس يعني ماليش نفسي اني اصور او كده، فمش عايزة اصور لكم مودي وانا مش كويسة. النهاردة بقى ايه، قلت اما اظبط لكم الدنيا كده وابدأ اصور لكم فيديوهات زي ما انتم متعودين انا بنزل لكم. فالنهاردة قلت ايه كده وانا قاعدة معاكم، عندي شوية مواعين كده شطة بالمطبخ معاكم كده. بصوا دي والله مواعين الفطار بس، يعني ما بقيش مواعين، مواعين الفطار كده. وكنت عاملة ميني مولت للولاد، نزلت لكم الوصفة على القناة برضه بشوفوها، وصفة سهلة وسريعة. فبعدها بقى المواعين تبقى مكركبة شوية كده وتعملي حاجة وكده، قلت أغسلهم كده على السريع مياخدوش معايا وقت. عندي كوباية الأول نغسلها الأول عشان السلك ما تتلفش بتاعتي. ده بريد اللي انا بجيبه من الراجل كده، واحد يجيلنا كده كل يوم اتنين كده، بشتري منه بالكيلو، كيلو منه ب4 جنيه. بدك تغسلوها بالسلكة كده عشان يبقى بشكلها من بره حاجة كويسة. بصوا كوباية كده ما تتغسل معاكم من بره كده تبقى بتلمع كده وشكلها حلو. بصوا ومفيش احسن من سلك المواعين ده، ولا تقولي لي ليفه ولا تقولي لي كده ولا مان، والله ما في بعد السلك، مفيش بعد نظافة السلك حاجة. بصوا شكل الكوباية، بصوا اكنك لسه شارياها. السلك بنضف كده المواعين كويس. بصوا انا بحب اغسل الطبق كلها واجي رايحه ايه مكفياها شطفها مره واحده. اهم حاجه نظافتك في المواعين، بالذات اللي انت بتاكلي دي اهم حاجه فيها النظافه. بره من جوه كده نشطفها. الصوت اللي انتوا سامعينه دايما ده اللي فيه تكه بسيطه ده الشفاط عندي، عشان خاطر انا اللي مركبه لنفسي يعني في البيت، ما جبتش حد يركبه، فاللي كان فرندل كده يعني مش بيفرم قد كده، فايه تلاقي لي تكه كده. واشطف بقى واكفيه على طول في المطبخ، يطلع بقى عشان اصفى براحته، لان الحوض عندي مش واسع قوي ان انا اصفي. انا بصفي بس الحاجات اللي بتتحط في المطبخ اللي هي الحلل والحاجات دي، بصفيها كويس على الحوض عشان لما بتحطوها فيها ميه في المطبخ بتزرق الالومنيا، بتزرق، فتستغل الوقت انك انت تحطهم على الحوض يصفوا، وبعدين ايه تحطهم في ظرف المطبخ بتاعتك عشان ما يبقاش فيها ميه تزرق، لان الالومنيا بتنقر وده غلط يا حبايب قلبي. مع العلم انا دخلت قبل كده عليها وعرفت ان الالومنيا لما بتطلع زرق كانوا الشر يا ربي ما يكتبها على حد بتعمل سرطان، فايه تجنبوا الحاجات دي عشان تعرفوا ان ايام زمان كانت الناس لها صحه كويسه، لان زمان كانش فيه اصلا حلل الالومنيا، كان النحاس والفخار بس. كان ايام جدودنا كده كانوا بيطبخوش على ايه، على السبرتايه والكانون. اصح حاجه على فكره اللي هو القانون ده اصح من الغاز، لان زمان ما كانش فيه اصلا البرد ولا واحده تولد قيصري ولا واحده يعني تعمل عمل زي الكلام اليومين دولت والسرطانات والحاجات المرض اللي احنا فيها. ربنا يشفي اولادنا يا رب ويعافيهم وما يكتبها على حد يا رب ولا يضر ام في ضناها. الامراض اليومين دولت انتشرت جامد جدا لان بقت فيه هرمونات، بقى فيه الالومنيا والتيفال والسيراميك ومش عارفه حله بالكهرباء ومش عارفه ايه، فده كله يعني بيضر صحتنا وصحه اطفالنا. فدايما بصوا عليكم يعني ايه، على قد ما تقدري اغسلي الالومنيا حلو سيبها تتصفى عشان ما تبقاش الالومنيا زرقاء،
وتعبت تضركم. بصي والله يكون الصحة اللي عندك كده ايه، شوية المواعين وظبطيهم عشان بعد كده هتلاقيها الصحة دي تاني برضه. كل ما تهتم بالحاجات دي والله العظيم بجد ان الاهمال بجد انت تقولي يا اختي وانا يعني مش قادره ادعك واي كلام وكده، لا، على قد ما تقدري تدعكي الالومنيا كويس. دي مامتي ربنا يديها الصحه كانت جايبه لي الصواني ديت اللي بندس فيها الرز في الفرن. بصوا شايفين الالومنيا بقت تدوى. بخلص مواعيني كده واجي غسلاها فيها مكان يبقى الحب بتاعي نضيف. شايفين المعالق دي بصوا، المعالق دي مش بتاعت الشنطه بتاعتي، بتاعت الشنطه شايلاها، دي معالق انا شارياها فرد، كنت جايبه منها دستتين. بصوا شكلها، بس الدهب اللي فيها ما بيطلعش، جميله والله. انا كنت جايبه الدسته منهم ب 25 جنيه اول ما ايام ما جيت اتجوز. فانا صراحه ربنا شايل الشنطه، انا من نوعيه الناس اللي مش بتطلع حاجاتي كلها وابوظها مره واحده. شاريه برضو منها بصوا دسته صغيره اهي. دول بقى بتوع حماتي الله يرحمها، ربنا يرحمها ويجعله في ميزان حسناتها. فانا ما رضيتش صراحه ربنا اديهم لحد وخليتهم عندي. العيال طول ما هي صغيره بتستهلك، فلما ولادي يكبروا بقى بنطلع لهم اللي هي في الشنطه. وعندي البنيه دي برضو، دي برضو شاريها ده داسته كده على بعضها طقم كامل كده للعشاء. لو انت عندك سفره معاه حامل بتاعه كده بيبقى مرصوص ترصيه على السفره. فانا مش عندي سفره بقى، فانا حطيته ايه في رشاقه اطباق. السكاكين دي يا جماعه تحفه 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 فنيه بجد، قسما بالله حرفيا ما اقدرش استغنى عنهم. انا السكينتين دولت لما ضاعوا مني قسما بالله كنت بعيط عشان وربنا كرمني ولقيتهم تاني عشان ربنا بيحبني. دي بتاعت الشنطه بتاعت السكاكين بتاعتي، النوعيه دي والله ما حلوه زي دي. عارفه دي كنت جايبها ب 10 جنيه، النهارده ب 35 جنيه السكينه دي، ولسه شارياها يعني ما تمتش سنه عندي والله. مش هقول لكم شارياها من اول ما اتجوزت، من شارياهم لسه يعني ما تمتش عندي سنه او سنتين. وانا بحب السكاكين لما بكون بطبخ، السكينه اللي في ايدي تكون حاميه، ما بعرفش اطبخ وسكينه تلمه كده وتكون بارده. لما بروح عند حد يقول لي اعملي اكله وكده ولاقي السكينه بارده والله ببقى هطق من جنابي. الله عظيم الله يسيطر كده. بس عارفين انتوا بس الصنطة دي، كنت في مرة في بلبيس وجاية لقيت الست بتبيع 6 اطباق ب5 جنيه. سوق جمال والله العظيم، بالنسبة انك انت تقدري تعملي لهم ملاحة، تقدري مثلا تحطي فيهم اي حاجة تكون صغيرة على الاكل، تقدري مثلا تكوني هتحطي كاتشب في الاكل العيال يغمسوا منه بالبطاطس كده. بصوا صنطة جميلة، وشارية دولت برضو معايا. بصوا فناجيلة، وكنت جايبة دولت. بصوا ده منديل كده بنحط على الصواني تقدم عليه فنجان الشاي او القهوه. كنت الست كانت مدياني ديت كده بجنيه. شوفي دي فيها قد ايه والله العظيم، مدياني بجنيه. شايفين بصوا، هي في بلبيس قاعده في الشارع اللي هو في الشارع اللي هو السوق ده، حي السوق الشارع اللي بعده.
في الاول كده على ايدك الشمال. كانت مديني اللفه دي كلها بجنيه والله، جايبه منها 3 لفات. بصوا المناديل والله كويسه. بصوا شوفوا مبلت ميه وما انقطعتش. بصوا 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 جامده وجميله. تقدري بتحطيها المفروض على الصينيه وتحطي كده عليها الكوبايه كده، عشان لو اتقهوى ولا شيء ينكب منك يتكب عليها هي. بصوا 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 جامده والله قبل ما انقطعت. كنت جايبه منها الواحده بجنيه، اللفه بجنيه. مديانه الطبق ديت ال6 اطباق ب5 جنيه، يعني الطبق بصوا اقل من جنيه. لا كنت عامله فيها المكرونه من غير ما اسلقها. بصوا والله طعمها تحفه. بنزل لكم الطريقه بتاعتها ان شاء الله على القناه. بصوا دي عجلة البيتزا. كده بغسل البول بتاعي. بصوا الحوض ده انا مش متجوزه بيه، انا مجدده بعد فرحي. فيعني الواحده بتقدر تعمل اي حاجه بعد كده، مش شرط انك انت تخشي في شقتك تكون لوكس قوي، يعني تقدري بعد كده تغيريها بنفسك. بس انا حاطه المواعين في الاسطول، بصفيها اللي هي الحاجات الكبيره ديت، وبعدين بقى ايه بحطها يا حبايبي بقى فين في المطبخ بتاعي. ودي كده انا حاطه فيها الصابون عشان وقت ما اجي اغسل يكون عندي صابون جاهز.
السلام عليكم.